ورحمة الله وبركاته. اليوم في حلقة جديدة، ظهور كلمات السر مال الواي فاي اللي انت مكنك على الشبكات اللي مكنك عليها كلها. تجرب برنامج root، هذا يحتاج root، هو دوس على برنامج. تروحون هسه، سوف اضع رابط التحميل اسفل الفيديو. روحوا على data، تنزلوا، تروحون على هاي misc، تنزل جوا واي فاي، بعدين تروحون على هاي الشبكات اللي مكنك عليها اني كلها هاي، وال password مكتوب. مثل هاي مالتي، هاي شبكة ميسي، ال password هذا، والشبكة هاي مو هاي، الأحمد، ال password مالته هاي. هسه الشبكة انا مكنك عليها هو هاي ازاد yahoo@bbc net، ال password مالته هاي. راح اشوف قدامكم صحيح ولا لا. شوف، انتبهوا. هاي توصيل نفس الضابط كلمة السر. شوفوا، تم التوصيل، بس هو هاي انتهت حلقة اليوم. سوف اضع رابط تحميل اسفل الفيديو. لا تنسون الاشتراك بالقناة واعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.